نفرطوش فيه وقانوني. مزيان. معناه لانه الناس عاود كتنسى الدستور ديال المملكة المغربية في الفصل 35 و 36 راه كيقول مبدا حرية الاسعار، وما بقاش عند الحكومة الحق تحدد الاثمنه. هذه ما كيبغيوش يقراوها، يعني المضاربين يديروا ما بغاو. لا ماشي هذا الشيء، راه دابا كاينه حرية الاسعار الا في بعض المواد اللي حنا كنتكلموا عليها. لا كاين شحال المواد اللي هي محرره. دابا واش ممكن مثلا استيراد الغازوال الان؟ عقل خرج واحد القانون ديال حرية الاسعار والمنافسه ودايره الدولة، ياك خرج في جوية عاد خرجنا، هاد الحكومة تحملت المسؤولية باش خرجوا. لاش؟ باش نضبطوا السوق ديالنا فيه الحرية ولكن كاين الحدود، ما يمكنش تستنزف المغاربة باسم الحرية. هذاك مول الفروماج الله ما يقد يزيد في الثمن الا ما كناش موافقين ليه. داك اللي عطيتيه قبيلة قول له يزيد، ها هو زدناه، قول لي واش زاد في الفروماج؟ ياك زادوا شي وحدين، نتعايب مع الناس عاود، زادوا شي وحدين قرروا يزيدوا شي زيادات، رجعوا اللور ولا ما رجعوش اللور؟ قصد الخبز ارباب المخابز والله ما كنهضر عليهم، هما لي الخبز باش تعرفوا فين مقنشين منيسين. مالين الخبز عندهم درهم و20 ما يمكنش يفوتوه، لانه الشعب كيدعم. موالي اليوغورت ما بغيتش نهضر على شي حد الحليب وما نعرفش داك الشيء وحليب ديال الاطفال، وشوفوا واش رجعوا اللور ولا لا. السيد الوزير هادشي، ولكن ملي رجعوا اللور حتى واحد ما هضر عليها. السيد الوزير حتى واحد. يلاه خابتين في بن كيران قال لهم انا مع هاد 10 ايام غنتضامن مع الفيسبوكيين، ما غنديرش حتى انا. قالوا لي الوزير الاول ما كيهضرش هكا، رئيس الحكومة ما كيهضرش هكا، خصو يستهلك باش يشجع. نشجعاش؟ نشجع واحد السيد انا جالس في داري في الحكومة ولا رئيس حكومة تصبح زايد ضد القانون هكاك بلا ما يعطي تفسير علاش بغى يزيد في الثمن، الا عنده الحق يزيد في الثمن، ولكن طبق القانون ماشي تقاطعوا، ماشي تقاطعوا. راه القانون لا ما تقبلش في هذه يا جماعة، انت فوق هذا الشيء. ايوا طبق عليه القانون ماشي المقاطع. لا ما قابلش لا ما قابلش تضامن. اما راه قال لك ولادو كياكلوا داك الشيء بحال ولادنا كاملين كلشي كياكل داك الشيء، ولكن راه رجعوا وكتشوفوا في الحق بانه فيه الثمن. ما كانش في المغرب الحق فيه الثمن، لانه الجدية في الحكومة وقبطهم من هنا من الحلق والله تنديهم للمحكمة. قال لك شي واحد يا انت بغيت تسد كوزيمار، اييه الا ما احترمش القانون ديال البلاد المغرب ديال 12 قرن، اللي ما بغاش يحترم القانون غيطبق عليه. صافي السيد الوزير، لان.